السلام عليكم شباب، وصلت لنا مجموعة من فلاتر تبريد وفلاتر الشوتة لسيارات شوفرليت من موديل 2023 إلى موديل 2011. راح أراويكم هاي الشركة شلون الشركة مرتبة والتصميم مالتها مال الفلتر شلون يجي مضبوط. شوف فلتر عالي الجودة، طبعا هذا الفلتر راح أراويكم إياه، نوعيته عالية الجودة، التصميم مالته فشي حلو. شلون تعرف الفلتر مرتب؟ شوف حتى هنا الشركة كاتبت لك شعار الشركة هنا ورقم الفلتر موجود. يتوفر عندنا كل أنواع فلاتر سيارات شوفرليت الحديث والقديم، فلاتر الشوتة وكذلك فلاتر التبريد اللي تجي بالمجموعة مال التبريد. يتوفر عندنا توصيل لكل المحافظات والقضية والنواحي. تحياتي للجميع. ورشة مهدي، ناصرية، حي الشهداء، مجاور جامع المحسن، لفحص برمجة وصيانة كافة أنواع السيارات الحديثة وسيارات الشوفرليت. تحياتي للجميع.